Bon les DZ، اليوم غادي نديرو سبادون للعشاء، سبادون ب la tomate والثوم وصوالح ومعدنوس وكلش. دوك نستيكو الحية، الناس راها شاهو شاهو، الناس راها تقطع في اللحم وصوالح وكلش، وانا راني راك فاهم نفسك كيف راني ندير في عشايا، هما راهم لاهيين بيا وانا راني بالسبادون تاعي. دوك تشوفوا نتاعها في الحية تاعي، دوك تشوفوا نوريكم عشايا تاع le premier jour تاع عيد الاضحى. الله يجعل ربي يتقبل منا ومنكم. وعلى بالي باللي بزاف تاع ناس كيما انا ما ياكلوش الخروف، على بالي بلي ماشي ما رانيش غير وحدي. اللي ما ياكلش الخروف كيما انا يحط لي commentaire يقول لي انا ثانيك ما ياكلش الخروف. Donc هذه هي، دوك نوريكم نديرو سلايطه خفيفه، سبادون بالثوم وصوالح وكلش، دوك نوريكم. Voilà les DZ، درنا une sauce tomate، ربينا une sauce، ربينا الطوماطوس râpée naturelle، درنا شوية تاع الثوم، بغيتهم انا des gros morceaux، شوف قد حبه، راك فاهم، انا بغيت الثوم بزاف، معدنوس، حرور وملح، بغيت نخلي les produits naturels، راك فاهم نفسك كيفاه، وسبادون décongelé تاعو درت هادوك يدير غير هاكا يطيب، ما يطولش هو، راك فاهم، à petit feu. دوك نديرو معاه une salade شابه، فاهم، وشوية تاع نديرو معاه شوية مقارون ب les champignons. Donc vraiment ضرب الحية في الشباب كاع. سبادون سبادون يا خويا، غادي نقلبوه de l'autre côté بشويه، كيدير غير هاكا يطيب هو، فاهم. هاي la salade تاعنا، بصله، قروم، طوماطوس، زيتون. Malheureusement ما رحتش عند امين وما شريتش، رحت وصلت حتى la Bastille ما شريتش، ومن بعد بغيت نشري على امين ما قدنيش الوقت، صمت وكان الحمان وكلش، ما قديتش باش نخرج وكلش، راك فاهم، والعيد وصوالح وكلش. Donc راني داير لقيت غير الزيتون اللي كان عندي dénoyauté اللي كان عندي فريجيدير درته، j'avais pas le temps. ودرنا شوية تاع روز ب les légumes خضر، تعرف، شوية لوبيا خضراء، شوية تاع شوية كروطه، فاهم، والطرشي. دوك نديرو شوية تاع فرماج، عندي Presidente du camembert، وعندي هذا مش عارف يسموه هذا au colon، وعندي هذا ال chèvre هذا، على بالك هذا تاع الخروف ما ناكلش، بصح الفرماج تاع الخروف ناكل، فاهم، اللحم ما ناكلش بصح الاخر ناكل تاع هذا. دوك نديرها شوية فوق، surtout توفيق، pour توفيق تاني كيبغي معايا سباغيتوس، كيشوفني قال لي ناكل هذاك الفرماج اللي قلت لكم تاع تاكل سباغيتوس بالفرماجوس تاع ها تاكل تاع المعزه. لا ما ناكلش معزه. ما تاكلش معزة. هاي نديرها شوية رابيله شوية، ما ناكلوش الخروف بس ناكلو العتروس، راك فاهم. هذا شباب هكاك ياك، واخا واخا ما نسلكهاش، واخا شو عليه، واخا خليها ما نسلكهاش. نديرو un morceau de camembert، le Presidente خضر ودي، دروك نديرو un petit morceau تاع ديك تاع الهوكولون هذا normalement هذا تذوبه وديره شوية. شوف يا سيدي كي غادي ندير، ما نديرش un morceau هكا، غادي نديرها ندوبه ونديرها فوق المقارون avec des champignons، vous allez voir كيفاش يجي. Voilà المقارون تاع كي جا بال roquecolon، غادي نديرو لها غير شوية تاع râpé من الفوق، غير نقره خفيفة طرف واحد ال goût. شوف الا faut le goûter باش راك فاهم نفسك. دوك نرابو شوية وندير لها شوية تاع les herbes de Provence. السليطه تاعنا وجدت، درنا شوية تاع les herbes de Provence، شوف كيفاش داير بالفورماج فوق المقارون، سليطه vite fait قضية صالحه. دوك نديرو غير شوية تاع زيت زيتون منا، شوية تاع خل تاع تفاح، وسبادون تاعنا راه طاب وجد. دوك نقلعوه نديرو فيه une assiette. Voilà هذه هي السليطه تاعنا، فاهم، هذا هو الكاجوج تاعنا، هو السبادون تاعنا وجد، ستيكيناه avec des champignons، ها ليمن vrai ستيكي، ها السليطه تاعنا درنا لها شوية زيت زيتون شوية ملح. هذا تعرف كي جا با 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 بال roquecolon بشوية تاع chèvre، je te dis pas يا mon frère. عجبك توفيق؟ توفيق même توفيق عجبه. Voilà les DZ، العشا تاعي. هما راهم ياكلوا من هي، راهم يوجدوا في المجمر وكلش، وانا غادي نضرب المقارونه، راك فاهم. نحمد الله عز وجل على هذه النعمه. بسم الله، مقارونه تاع كي جات. Oui, la plus Perrier, l'éjaculation. Gazeuse. L'éjaculation gazeuse. Très bon. Vraiment. السلطه تاعنا سبادون تاعنا بال وال champignons. الله شويه تاع فاكهه و bien sûr خدوج لاله خديجه الغيبيه الزكازه من الكاز toujours حاضره. خير هذه راه باقي فيها شويه، اللي كاينه الثانيه حاضره، فاهم. هذه نحمد الله عز وجل على هذه النعمه، والله يعطيكم الصحة les DZ. باين نقصر معاكم، واللي كيما انا ما ياكلش الخروف حط commentaire يقول لي est-ce que كاين ما ياكلش خروف كيما انا، قول هاي commentaire. واللي ما ياكلوا الخروف من صحتهم، وصحة عيدكم وتعيدوا وتعاودوا وعقوبة العام الجاي. هذه هي، بغيت نقصر معاكم شوية، فاهم. هذه هي، فاهم معاكم الجزائر. ليلة سعيدة. أخي عجبني هذا والله، راه غايب ال recollant. السلام عليكم.